السلام عليكم، عيدكم مبارك. اليوم لكم خلطة جديدة، هذه خصيصا حق ابو احمد. حق ابو احمد العوض. مسويها له من الخلطات الكلش جيدة، صيف شتاء، تشليع فروخ، كل شيء تطلع. هي خلطة البيض والتوست والجزر، حق جميع الفصول وجميع الطيور والمحميات. تقريبا كلها اللي تاكل هالنوعية من هالاكل. اول شي طبعا توست مثل ما شفتوه، نبشره عدل، توست عادي. زين، بعدين نحط بيض على الكمية اللي عندكم، بيض مفيوح عادي. بعدين نحط جزر نبشره، كل ما صار صغار احسن. بعدين نحط سيرلاك، اكو ناس يحطوا البقسماط، انا ما اشوف البقسماط منه فايدة. التوست التوست احسن من البقسماط اذا الكمية المحمية طويلة. ثنتين. هذا كلس مطحون اللي هو عبارة عن قشور البيض او الخثاق، او يعني من هذا ومن هذا، من هذا ومن هذا. زين. قشور البيض طبعا تيبيس يومين على اساس يروح والخثاق اليابس اللي هو ظهر الحبار او الخثاق مثل ما يسمونه اهل الكويت، ينخلط ويا بعض ويتقدم مرة الى مرتين بالاسبوع جميع الفصول، وقت التشليع، وقت التزاوج، عقب الكورسات الادوية. 100% خلطة كاملة متكملة بإذن الله. جربوها وتشوفون شنو فايدتها. هي عبارة مرة ثانية توست وجزر وبيض، سيريلاك، ومسحوق الكلس. إن شاء الله لنا لقاءات وياكم مرة ثانية، خلطة جديدة بأوقات ثانية. يعطيكم العافية.